السلام عليكم. في هذا الفيديو غنديرو ان شاء الله كوريجي ديال ليكزيرسيس 5 في لا سيري ديال الشابيتر دي زونسومبل اي ابليكاسيون. كيف ما كتشوفوا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس عندنا دو كيسيون. دونك لاحظتوا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس فيه لوبيراسيون دلتا. دونك قبل ما نبداو سواء في الكيسيون ا ولا في الكيسيون بي، دونك قبل ما نبداو خدامين في لا ريزوليسيون اول حاجه ندير واحد الرابيل سريع بالديفينيسيون ديال ا دلتا بي. دونك سيدي بسم الله، عندنا ا دلتا بي كاين لا بروميير ديفينيسيون. دونك هي ا موان بي اونيون بي موان ا. دونك هذه لا ديفينيسيون الاول. كاين ريزولت اخر نقدروا نديفينيو به ا دلتا بي حتى هو كيساوي. دونك عندنا ا دلتا بي ايكال اوسي ا اونيون بي موان ا انتر بي. وغير الاشاره اللي بغينا نشوفوها اون تيرم ديال اونسومبل، هذه غير كتذكير. يعني هنا عندي دو زونسومبل، هذه الاولى مثلا سيبوزون كو هذه هي ا والثانيه مثلا هي بي، نفترض انهم متقاطعين. دونك عندي واحد لونسومبل بي. الوغ ا موان بي هي هاد البلاصه، ا موان بي هي لي زيليمون اللي كاينين في ا وما كاينينش في بي. دونك هاد لي زيليمون هنا اللي الوسط هنا، هادو لي زيليمون اللي كاينين في ا و بي بجوج. دونك هادو الانترسيكسيون اللي على اليسار وعلى اليمين. اللي على اليسار هي لي زيليمون اللي كاينين في ا وما كاينش في بي، واللي على اليمين هما لي زيليمون اللي كاينين في بي وما كاينش في ا. الوغ ا دلتا بي هي هادو بجوج، هاد لي دو زونسومبل بجوج، هادو كيعطيوني ا دلتا بي، هما الاتحاد ديالهم بجوج كيعطيني ا دلتا بي. دابا هذا اون تيرم غير ديال النوسيون نذكروا بها. دابا سيدي ندوزو للريزوليسيون. بالنسبه لاول كيسيون نبداو بها لا كيسيون ا. مزيان. دونك عندي في لا كيسيون ا شنو قال لي؟ قال لك بين ان ا دلتا بي بار لو كومبليمونتير، c'est-à-dire a delta b bar égale à a delta b bar égale a bar delta b. Donc هنا عندي égalité ديال الكيسيون، c'est une question de démonstration ديال égalité ديال 3 termes. كيف ما شفنا في d'autres exercices، هاد لو تيب دي كيسيون يا اما كنطلق من شي طرف كوم ان ديفلوبي توصل للطرف الاخر، اولا كنطلق من الاطراف كامله كل طرف على حده، سواء كان عندي جوج او كان عندي ثلاثه. مثلا هنا عندي ثلاثه، غنطلق من كل طرف بوحدو ونديفلوبيه، ونطلق من الطرف الاخر ونديفلوبيه، ونطلق من الطرف الاخر ونديفلوبيه، وفي الاخر نلقاهم انهم كيتساويو الميم ريزولطا. انا بالنسبه لي لو شومان اللي غنختارو في هاد لا كيسيون هادي هي هاد لو شومان الاخر اللي قلناه، بمعنى انني غادي نطلق من كل طرف بوحدو وغادي نديفلوبيه ونحاول نلقاو في الاخر انهم كيساويو الميم ريزولط. بالنسبه للطرف الاول اللي عندي دابا هو ا دلتا بي بار. دونك اون هذا هو اللي غنطلق منه. دونك غندير واحد البوان هنايا، اون ا دلتا بي. بالنسبه هنا لا ديفينيسيون اللي غنختاروا او الريزولط لو تيرم اللي نختاروا بحال سوا اختاريتي، يعني بجوج يديو نفس النتيجه. غير هي حسن الاختيار بعض المرات كيكون عنده الاثر ديالو، لانه ممكن يسهل علينا الخدمه. انا بالنسبه لي كنفضل في هذه الحاله انني نختار لو بروميير تيرم، سيتادير هذا اللي فيه الاونيون، واحد فيه الموان وواحد فيه الاونيون. الموان في الحقيقه ديالها كترجع انترسيكسيون، ولونسومبل الثانيه كيولي فيها الكومبليمونتير. المهم انا غنختار لا بروميير ديفينيسيون هي غنخدم بها بالنسبه لهذا لو بروميير تيرم. دونك غنديرو سيدي سيتادير هي ا moins B union B moins A. Donc هذه شنو غتعطيني؟ A moins B هي A inter B bar union B inter A bar.
Donc c'est-à-dire A inter B bar union B inter A bar. مزيان. دونك صافي ما كيبانش ان مازال ما نديفلوبيو، انا كنفضل نوقف حد هنايا. دونك A دلتا B هادشي اللي كتعطيني. مزيان. دابا سالينا من هاد الاولى، غندوزو دابا للثانيه. دونك قلنا قلنا A غير هو بلاتي حنا شنو مطلوب منا؟ بلاتي انا ما انتبهتش، هما راه طالبين منا ماشي A دلتا B ولكن A دلتا B بار. دونك اذا خصني ندير لو كومبليمونتير. دونك A دلتا ندخل الكومبليمونتير A دلتا B بار A دلتا B لو تو بار. اش غيعطيني؟ غندخل الكومبليمونتير على هاد لونسومبل الثانيه كامله. دونك غتولي هي A انتر B بار اونيون B انتر A بار، وهنا غندير لو تو بار. دونك هنا خصنا نطبقوا لي ريغل دو كالكول ديال لي زونسومبل. دونك لو كور هنا دونك اسيدي شنو غادي يعطيني هنا؟ دونك ندير واحد رابيل هنا سريع. داك الا كانت عندي x و y سون دو زونسومبل x union y لو تو بار، دونك هادي راه كتعطيني لونسومبل الاولى بار، لونيون كتولي انترسيكسيون، لونسومبل الثانيه بار. مزيان. دونك نطبقوا هادشي. دونك هنا غيولي عندي لونسومبل الاولى هي A انتر B بار، دونك غتولي هي A انتر B بار لو تو بار انتر يونيون غتولي انترسيكسيون، وهنا غتولي B انتر A بار لو تو بار. دو ميم هنا بالنسبه للحاجه الثانيه، حتى الا كانت عندي الغابيل اللي غديتو لكم بالنسبه لليونيون، حتى الا كانت عندي الانترسيكسيون شنو اللي كيتبدل؟ ان الانترسيكسيون كترجع ملي كدير لو بار كترجع يونيون. صافي هذا ما كاين. دونك غنطبقوا هادشي هنايا ايضا. دونك هنا عندي A انتر B بار لو تو بار، غتولي هي A بار يونيون، غتولي يونيون هادي B بار ملي غتدخل عليها غتولي B بار بار، و B بار بار غتعطيك هي B. اذا هاد B بار ملي غندخلوا عليها الكومبليمونتير غتولي هي B بار بار، و B بار بار هي غترجع غتردني ل B. مزيان. دونك انتر دو ميم هنايا غتولي هي B بار اونيون A بار بار هي A. دونك انا غنتوقف حد هنايا. دابا هنا غنتوقف حد هنايا. دونك واش ولات عندي؟ دونك A دلتا B بار ها هي. دونك الافضل ناثروها باش نرجعوا ليها من بعد. كتساوي A بار اونيون B انتر B بار اونيون A. مزيان. دابا غندوزو لو دوزيام تيرم. لو دوزيام تيرم شنو عطينا فيه؟ نرجع لليكزارسيس. هو A دلتا B بار. واخ A دلتا B بار غنديفلوبي تا هو بوحدو. دونك اون A دلتا B بار. بالنسبه لهاد لو دوزيام تيرم نردكم لو رابيل. ما غاديش نستعمل فيه بروميير ديفينيسيون، غنستعمل فيه لا دوزيام ديفينيسيون. غنستعمل فيه هذا لا دوزيام ديفينيسيون. هانتوما غتشوفوا علاش. حيت لو شوا راه ما كيكونش عشوائي، خاص يكون بناء على ملاحظه او على تحليل كنقدروا نختاروا لي فورمول اللي كيناسبونا. دونك A دلتا B بار هي دابخي لا دوزيام ديفينيسيون هي A اونيون B بار انتر دونك قلنا هي A اونيون B بار عفوا هنا موان A انتر B بار هي لونسومبل الاولى اتحاد لونسومبل الثانيه موان لونسومبل الاولى تقاطع لونسومبل الثانيه. دونك هذه هي دوزيام ديفينيسيون. اش كتعطيني هذه؟ A اونيون B بار غتبقى هي نفسها، هي A اونيون B بار
انت الموان هنا اش غتولي انتر لونسومبل الثانيه باغ الكومبليمونتير ديال الثانيه، حيت ديال ديفينيسيون هنا اللي نساو ولا شي حاجه داك حيت كاين اللي دابا هادشي ضابط الكور، ولكن كاين البعض اللي ما ضابطش الكور خصو ضروري ومؤكد يضبط الكور، حيت ملي كنديرو دي باساج بحال هكا ممكن ما تدريش بهم اللي كنتي ما ضابطش الكور. دونك اكس موان ايغريك هي اكس انتر ايغريك باغ، هادشي غنطبقو هنا. دونك هنا هاد لو موان تولي انتر وهادي غتولي هي ا انتر بي باغ لو تو باغ. غنوقف هنا قبل ما نكمل. لاحظ معايا قلت لكم قبيله على لو شوا، اني شوازيت في هاد الدوزيام في هاد ا دلتا بي بار، اختاريت هاد دوزيام ديفينيسيون. دوزيام ديفينيسيون قلت لكم راه الاختيار ديالها هكا ماشي عشوائي. لاحظ معايا شو دابا انا حتى الثاني باقي ما وصلتش في الفورمول اللي وصلت ليها الفوق هادي ديال ا دلتا بي لو تو باغ، لوبيراسيون اللي عندي هنا الوسط انترسيكسيون. شوف دابا لوبيراسيون اللي عندي ايضا هنا ثاني عندي انترسيكسيون. لاحظت شوف دونك هاد لو شوا اللي اختاريتو غيطيحني في الانترسيكسيون اللي كاينه اصلا في ليغاليتي الاولى، بمعنى غادي نوصل في الاخير غنوصل لشي حاجه اللي فيها انترسيكسيون في الوسط. دونك راه هاد لو شوا راه كان ايجابي على عكس الديفينيسيون الثانيه او الديفينيسيون الاولى. نردكم ليها. الديفينيسيون الاولى شنو فيها؟ شوف الديفينيسيون الاولى فيها اونيون، وانا في الريزولطا الاول اللي ديمونطريت عليه ديال ا دلتا بي لو تو باغ لقيت انترسيكسيون. دونك خصني ناخذ شي حاجه اللي توصلني للانترسيكسيون اللي هي دوزيام ديفينيسيون اللي فيها الموان، حيت الموان كتقلب انترسيكسيون. دونك باش انا علاش توقفت التوقف غير باش تفهم تعرف ليدي ديال كيفاش اختارينا هاد. واخ نكملوا سيدي دابا نرجعوا للكماله ديال لا ديمونستراسيون. دونك سيدي ا اونيون بي بار. دونك هادي اش غادي تولي عندي هنا بويسكو لونيون دابا نخليوها ماشي مشكل نخليوها ا اونيون بي بار انتر. هنا غنقلب اولا غنطبق الريغل دو كالكول. دونك عندي اش تولي عندي هنا ا بار الانترسيكسيون تولي اونيون بي باغ هي بي. بلاتي نحاولوا نكومباريو مع الريزلت الفوقاني نشوفوا. دونك ها هي شوف ا اونيون بي باغ، ها هي ا اونيون بي باغ، ها هي عندي الفوق هي بي باغ اونيون ا، حيت لونيون كوميتاتيف تبادليه، يعني بحال هادي اللي هنا بحال هادي اللي هنا. دونك راه بحال لا ميم شوز بالنسبه للاخرى انتر والانترسيكسيون راه تبادل. شوف لونيون والانترسيكسيون راه تبادليتين هاد لي زوبيراسيون، سيتادير ماشي مشكل لوردر ماشي مشكل، سواء كانت في الاول سواء كانت في الثاني ماشي مشكل. كنشوفوا لي تيرم اللي عندي. لو تيرم الثاني اللي هنا عندي ا بار اونيون بي ها هو ا بار اونيون بي. دونك يعني راه متساوي، وكاع باش ما تلفوش انا غادي ندير بيرميتي هنا. دونك راه هي ا بار اونيون بي انتر هنا بيرميتي حتى الوسط الانترسيكسيون في الثاني هي انتر بي بار اونيون ا. دونك حنا وصلنا ليغاليتي بالنسبه بحال الفوق. دونك ا دلتا بي بار هادشي كتساوي. دونك راه ميم تيرم. شنو اللي بقى لنا؟ بقى لنا الاخر شنو هو سيدي؟ هو ا بار هنا ا بار دلتا بي. بالنسبه ل ا بار دلتا بي غندير ليه غنستعمل معاه لا ميم ديفينيسيون الثانيه باش نطيح ثاني في الانترسيكسيون. راه لاحظتوا بنفس ليدي. دونك سيدي دابخي لا ديفينيسيون الثانيه ا بار دلتا بي هي ا بار اونيون بي موان ا بار، يعني الاولى تقاطع الثاني. بقاو تستعملوا في لي زونسومبل تستعملوا الاولى والثانيه وتستعملوا لونسومبل الصغيره ولونسومبل الكبيره. بحال الامور كيخليك تشد العلاقات اكثر، ما تبقاش مرتبطه بالرموز ا و بي. كمل. دونك دابا غنابليكي. دونك غتولي هي ا بار اونيون بي موان غتولي انتر هاد الثانيه باغ ا بار انتر بي باغ. تري بيان. دونك سيدي ا بار اونيون بي غنخليوها بحال هكاك. انتر هادي نطبقوا عليها الريغل دو كالكول. عندي ا بار انتر بي لو تو باغ غتولي هي
ا باغ هي ا، والانترسيكسيون غتولي اونيون، و بي غتولي بي باغ. شوف الفوق هي نشوفوا الفوق هي نفسها دونك الاولى لو تيرم الاول عندي ا باغ اونيون بي، ها هو انتر ا اونيون بي باغ. لونيون قلنا راها كوميتاتيف دونك راه ميم ريزولطا وصلت ليه، دونك راه هو نفسه. هنا عندي لا بيرميتاسيون ديال الثانيه انتر بي باغ اونيون ا. فوالا دخلنا فيها في الاولى عاودنا دخلنا فيها في الثانيه. خليك اسيدي بحالك نيت. دونك الكونكلوزيون اللي نقدروا نستنتجوها مادام هما كيساويو الميم ريزولطا لقيناه، دونك الكونكلوزيون فينال هي ان ا دلتا بي لو تو بار ايكال ا بار دلتا بي ايكال سيدي ا دلتا بي بار. دونك هذه لا كونكلوزيون فينال. تري بيان. دابا سيدي غادي ندوزو للدوزيام كيسيون. بالنسبه للدوزيام كيسيون نشوفوها الفوق. دونك شنو عطينا في الدوزيام كيسيون؟ ا اونيون بي دلتا سي ايكال ا اونيون بي دلتا ا باغ انتر سي. مزيان تكونوا كاتبين ليكزارسيس ولا عندكم شي حاجه اللي كتشوفوا فيها دابا ليكزارسيس، حيت كيضرك دابا لي زيبوتيز كيضركوا. مزيان تكونوا كاتبينهم في شي ورقه ولا شادينهم في شي تليفون ولا واخا نكتبوا لا كيسيون هنا قدامنا. نطلعوا هذا شويه. دونك كيسيون بي. montrons que A union B delta C égale A union B delta A bar inter C. بالنسبه للديمارش اللي غنعتمدها ولا الميثود اللي غنعتمدها لا ميم ميثود اللي عتمدناها في السؤال السابق، ستادير غادي نديفلوبي لو تيرم الاول وغنديفلوبي التيرم الثاني، وغادي نحاول نلقاهم انهم كيساويو الميم ريزولطا. بون بالنسبه للدرب الاول دونك عندي لو تيرم الاول اش كيقول ليا سي ا اونيون بي دلتا سي سي ا اونيون نفتح واحد اكولاد. دونك سيدي بي دلتا سي بي دلتا سي غنستعمل انا بالنسبه ليا غادي نستعمل لا ديفينيسيون اللي فيها لونيون. غنستعمل لا ديفينيسيون اللي فيها لونيون ستادير لونيون وسط. دونك بي سي بي موان سي بويسكو انا عندي هنا لونيون غتسهل عليا، عندي لونيون غتسهل عليا نتوما تشوفوا علاش سي بي موان سي اونيون سي موان بي. هذه بالنسبه لبي دلتا سي عوضناها. دونك اش غتساوي لك بويسكو انا عندي لونيون هنا دونك هاد العقوفات هادو ما عندهمش شي دور، ما عندهمش شي دور يعني بحال حيدتهم بويسكو هاد لونيون راها شو نقول ليه اسوسياتيف جمعيه. دونك لونيون هنا ما عندهاش شي دور يعني ماشي مشكل بحال كانت بحال ما كانتش بويسكو عندنا ميم سامبول. دونك نحيدوا المعقوفات غادي تبقى ا اونيون مي كون كانت عندي انترسيكسيون لا انترسيكسيون ديك الساعه غيولوا عندك دو اوبيراسيون ديفيرونت لا غتولي ا اونيون بي موان سي اونيون سي موان بي. دونك هذا الريزولطا الاول يعني لو تيرم الاول. دونك ها هو حنا وصلنا ليه غنحبس حد هنا. دونك الاول هذا تري بيان. غنحاول دابا نبين ان لو تيرم الثاني كيساوي هاد ميم ريزولطا اللي وصلنا ليه. دونك سيدي اون ا اونيون بي دلتا ا بار انتر سي اش تساوي لي هذه. دونك سيدي نستعملوا فيها حتى هي ميم ديفينيسيون دونك غادي ندير ديال دلتا يعني اللي استعملناها دابا اللي فيها لونيون سيتادير غتولي عندي نفتح المعقوفه الاولى هنا غتولي شوف ما غندويش دابا باش ما تلفوش
غنعتبروا هذه هي لونسومبل الاولى وهذه الثانيه. ندويو بالاولى والثانيه باش تشدوا معايا، حيت دابا ملي كيقواو لي زونسومبل ممكن تلفوا. دابا انت هنا عندك لونسومبل الاولى دلتا لونسومبل الثانيه، هي شنو هي؟ غنستعملوا الديفينيسيون ديال دلتا، غنستعملوا الديفينيسيون الاولى اللي فيها هذه اللي استعملناها هنا اللي فيها اليونيون. دونك غتولي هي الاولى لونسومبل الاولى ا يونيون بي موان لونسومبل الثانيه اللي هي ا بار انتر سي يونيون لونسومبل الثانيه اللي هي ا بار انتر سي موان لونسومبل الاولى. دونك ا بار باش ما نخطاش، ا بار انتر سي موان لونسومبل الثانيه. اذا الاولى موان الثانيه يونيون الثانيه موان الاولى. تري بيان. دابا سيدي غنبداو في الديفلوبمون. ا يونيون بي غتعطيني هنايا، غنخلي ديك ا يونيون بي كما هي. دونك موان دونك انتر الثانيه بار، الثانيه بار سيتادير غتولي ا بار انتر سي. المهم انا راه كان بامكاني نجي نحسب هاد لو بار ديال لونسومبل الثاني ديريكتومون، ولكن راه كنفضل يعني انك حيت كاين البعض اللي يقدر يتلف ولا شي حاجه، فكنفضل نبقى غادي بشويه بشويه باش حتى حد ما يتلف. المهم انا راه هادشي ممكن نحسبو نيشان، ولكن مراعاه للجميع باش كلشي يكون غادي فاهم، ماشي يقول لك ما عرفتش شنو دار هنايا. انتر الثانيه بار ا يونيون بي بار. دونك هنايا غنخليو لا ميم شوز، يعني غادي ا يونيون بي. دونك انتر هاد الثانيه غنسامبليفيوها تولي هي ا بار بار، ستادير ا يونيون سي بار، وغندير لا كولاد. دونك يونيون الثانيه ا بار انتر سي انتر ا بار يونيون بي بار. نطلعو الطابلو مزيان. دونك سيدي لاحظ معايا، شوف مزيان هنايا في الاولى غنحاولوا نسامبليفيو. عندي ا يونيون وسط الانترسيكسيون. دونك هذا غنطبقوا على لي ريغل دو كالكول، غنجمع بحال منشوره دابا غنجمعها. دونك غتولي هي ا يونيون بي انتر اللي كاين الوسط سي بار يونيون. لا ميم شوز غندير في الطرف الثاني، عندي ا بار انتر ا بار لا درت فوت. غتكون انتبهت ولا ما انتبهتش هنا فاش حسبت ا يونيون بي بار، ما انتبهتش هنا، ولكن هي بانت لي دابا. دونك هنا لونيون خصها تقلب تولي انترسيكسيون. دونك غنطبقوها هنا. دونك عندي ا بار انتر دونك غنديرو ا بار انتر، وعندي هنا الوسط الانترسيكسيون. واخا تكون انترسيكسيون ولا يونيون غتبقى هادشي راه صحيح، سواء كانت انترسيكسيون سواء كانت يونيون. دونك هاد لوبيراسيون راه صحيح، حيت الا كانت بيسكو انا عندي هنا انترسيكسيون فيهم كاملين راه نقدر نحيد لي بارونتيز، نحيدهم كاملين ونحسب. بغيت نطبق لي ريغل ديال الديستريبيوتيفيتي، بغيت نطبقهم حتى هي كتبقى صحيح لا ميم شوز. دونك غتولي ا بار سي انتر بي بار، هي هذيك. واخا دابا عرفتي شنو غندير؟ هاد لونسومبل الاولى كامله غنديستريبيها عليهم بجوج، غنديستريبيها على الاولى وغنديستريبيها على الثانيه. ماشي عفوا السولفي مشات هادي، كاين مشكل غير في السوري. نعتذر على هاد العطب التقني، كاين مشكل في صافي هو تقاد. دونك هنا اش غتساوي لي هادي ملي غنديرو ديستريبيو. دونك نرجع شويه باش تقدني. غتولي سيدي عندي ا يونيون بي انتر سي بار يونيون ا بار. دونك هادي الاولى
ها هي A union B inter C bar union A زيد قلنا A union B union A bar. شوف هنا لوبيراسيون اللي عندي هنا، عندي الانترسيكسيون ها هي. دابا غنديرو انتر ونفتح معقوفه وغنرجع للاولى ا. المهم نحاولوا تتبعوا، راه هادشي فيه شلاضه ديال الحسابات، حسابات اونسومبليست، غير حاولوا تركزوا فيه. دونك ا يونيون بي انتر سي بار يونيون. باش تنسهل عليكم نتوما عقلوا على هذه القضيه، راه كنتعاملوا معها بحال القواعد ديال النشر والتعميم. هاد اللي كيكونوا عندي لداخل بحال كيكون عندك لي زوبيراسيون بحال قلتي بلوس موان، وهنا بحال هاد اللي هنا اللي كتكون على الوسط بحال اعتبرها بحال الضرب لا ميم شوز هنا. باش تسهل لك الى حد ما باش تسهل لك التعامل العملي مع لي زوبيراسيون. دونك ا قلنا يونيون بي بار بي انتر سي بار union. Donc union C. Donc درنا انتر هادي union تانية سي لا سي انتر بي بار. واخا نسامبليفي وحده بوحده. بلاتي هنا راه نسيت واحد البار هنا. شوف هنا في لونسومبل فاش نادي ا يونيون بي انتر سي بار يونيون ا بار هاد الاول. الوغ ا هنا بيسكو هذا راه كوميطاتيف، دونك راه نقدر نجيب هاد ا بار نجيبها الوسط اليونيون كوميطاتيف، ونجيب بي انتر سي بار نجيبها هي الاخرى. دونك واش تولي ا يونيون ا بار يونيون بي انتر سي بار و A union A bar. لو كور هنا خصك نعرف لو كور اشنو كيقول لي لو كور. عندي اونسومبل يونيون كومبليمونتير ديالها كيعطيني لونسومبل او، لونسومبل يعني الكبيره اللي كتحتويهم كاملين، لونسومبل او توت اونتيير. دونك غنحيد انا هادي. دونك هاد A union A bar غتعطيني هي او يونيون بي انتر سي بار، و او هي لونسومبل الكبيره اللي كتحتويهم كاملين، وهاد بي انتر سي بار راها داخله في او. اذا ملي غنديروا ليها الاتحاد مع او غتعطيني لونسومبل كبيره منهم اللي هازاهم كاملين. دونك هاد اليونيون غتساوي لي او. غنحيدوها هادي دونك غتبقى هي او. دونك انا بقيت كنسامبليفي في سطر واحد حيت كان بامكاني ندير سطر بسطر، ولكن راه نتوما راه دابا عندكم الفيديو اللي بغيتو ترجع بسطر تشوف السطر اللي قبل غديرها واحد 5 ثواني 10 ثواني وترجع لها تشوف دونك غتولي هنا هاد لو تيرم راه او انتر. ندوزو للتيرم الثاني. التيرم الثاني هو سيدي ا يونيون هاد بي انتر سي بار لو كور. شنو هي بي انتر سي بار؟ هي بي موان سي يونيون هاد سي انتر بي بار هي سي موان بي. هاد لونيون ديال 3 زونسومبل هادو كلهم غيعطوك اونسومبل وحده اللي غتكون داخله في او. مادام هي هاد لونسومبل كامله داخله في او، اذا التقاطع ديالها مع او غيكون هو نفسها. حيت كنسامبليفي باش كلشي يفهم. راه كاين اللي دابا هادشي غادي نقولو غيفهمو بالزربه، ولكن ماشي كلشي. كنحاول نراعيو الافهام ديال الجميع. دونك انا عندي او هي هادي هي او الكبيره، وعندي لونسومبل هاد لونسومبل مثلا واحد لونسومبل اكس داخل نفترضوا ان هذه اكس داخله في او داخل لونسومبل اكس. دونك اكس الانترسيكسيون ديالها مع او غتكون هي اكس، هي هادشي اللي هنايا. دونك هادشي اش غيعطيني؟ دونك هاد لونسومبل الكبيره كامله راها داخله في او، دونك التقاطع ديالها مع او غيكون هو نفسها، سيتادير ا يونيون بي موان سي يونيون سي موان بي. وهادشي هذا الا رجعوا الفوق راه هو اللي كنا لقيناه في لو تيرم الاول. عقلوا ا يونيون بي موان سي يونيون سي موان بي
غنتاكدوا واش هذا هو لو تيرم اللي كنا لقيناه الفوق ولا لا. ها هو المونكادر A union B moins C union C moins B. دونك لا كونكلوزيون فينال اللي نقدروا نقولوها، دونك لي دو تيرم راهما متساويين. اذا لا كونكلوزيون فينال اللي نقدروا نقولوها هي ان A union B moins اولا B دلتا C راه كتساوي ليا هي A union B دلتا A بار انتر C. اذا هذه هي الطريقه اللي استعملناها، لاحظتوا في الكيسيون الاولى والثانيه. هادشي ديال لي زونسومبل خصوصا ملي كيقواو لي زونسومبل وكيدخلوا لي زوبيراسيون مع بعضياتهم، خصوصا في الدلتا حتى هي في الدلتا شويه مع هاد الاوبيراسيون دلتا مركبه. دونك كتولي لاحظتوا كتقدر تولي شويه الحسابات زايده ولي زوبيراسيون زايدين، ولكن بطبيعه الحال هادشي خصو شويه ديال الصبر والتركيز في نفس الوقت، حيت الا تزقلتي غير شي بلاصه انترسيكسيون ولا شي يونيون ممكن يمشيك الحساب كامل. نتمنى ان تكونوا استفدتوا. هنا وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو. الله يوفقكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.